Bonjour, dans cette vidéo on va voir deuxième chapitre dans généralité sur les fonctions. إذا في هذه الفيديو كما قلت لكم غادي نشوفوا الجزء الثاني من عموميات حول الدوال. إذا شفنا في الفيديو الأول مجموعة تعريف وشرحنا جميع الحالات. دونك في هذا الجزء هذا غنشوفوا الجزء الثاني غادي نشوفوا إذا جوج خاصيات. الخاصية الأولى تساوي دالتين la propriété 1 on va voir l'égalité de deux fonctions. Puis غنشوفوا زوجية الدالة la parité d'une fonction. واش دايره زوجية ولا دالة فردية. إذا هادو هما اللي غنعتمد عليهم في هذا الفيديو إن شاء الله. إذا الخاصية الأولى تقول إذا تساوي دالتين l'égalité de deux fonctions. نقول أن f تساوي g إذا وفقط إذا تحقق شرطان مهمان. إذا شنو هما الشرطين؟ أن مجموع التعريف ديال الدالة f خاصها تساوي مجموع التعريف ديال الدالة g. إذا هذا هو الشرط الأول. الشرط الثاني خاص pour tout x appartient à d de f يعني لكل x من d de f خاصنا نلقى بأن f de x التعبير ديال f de x خاصو يساوي ليا g de x. Pour la traduction, la propriété 1, l'égalité de deux fonctions. On dit que la fonction f est égale g si et seulement si il existe deux conditions. Première condition, d de f est égal à d de g. Et deuxième condition, pour tout x appartient à d de f, f de x est égal à g de x. وغادي نشوفوا هاد الأمثلة. إذا المثالين غتفهموا معايا مزيان. إذا المثال Exemple. Donc, on considère deux fonctions f et g définies par. إذا exemple 1 f de x كتساوي 3x على x عامل ل x ناقص 1 و g de x كتساوي 1 على x زائد 2 على x ناقص على x ناقص 1. إذا السؤال هل الدالتين f و g متساويتين؟ Est-ce que les deux fonctions f et g sont égaux؟ يعني واش الدالتين متساويتين. اذا امتى نقول بان f و g متساويتين؟ اذا تحقق هذا الشرط هذين الشرطين. اذا شنو هو اهم شرط؟ هو مجموعه تعريف. اذا نبداو بالمثال الاول. اذا الداله f دو x كتساوي 3x على x عامل ل x ناقص 1 والداله g دو x هي 1 sur x plus 2 sur x moins 1. اذا امتى نقول بان f و g متساويتين؟ إذا كان عندهم نفس مجموعة التعريف. يعني نحدوا مجموعة التعريف ديال الدالة f ومجموعة التعريف ديال الدالة g. نبداو بالدالة f d de f سي لكل x عنصر من r ياك عندنا المقام لو دينوميناتور doit être différent à 0. شنو اللي في المقام؟ x عامل ل x ناقص 1 يخالف صفر. Donc maintenant qu'est-ce qu'on fait? On résout cette équation. إذا x facteur de x moins 1 est différent à 0, c'est-à-dire x différent à 0 et x moins 1 différent à 0, c'est-à-dire x différent à 0 et x différent à 1. إذا x différent à 0 et x différent à 1 شرحته في الفيديو الأول. alors شنو هي دابا دي دو اف؟ سي moins l'infini 0 union de 0 1 union de 1 plus l'infini. alors دي دو اف هي هذه. إذا لقينا دي دو جي حتى هي بحال دي دو اف on passe la deuxième condition. sinon on dit que f et g ne sont pas égaux. اذا مفهوم الامور. اذا دابا غنحدوا دي دو جي. اذا بالنسبه لدي دو جي تاهي فيها الكسر اضرب المقام يخالف صفر. alors quel que soit x appartient à r on a x différent à 0 et x moins 1 تاهي différent à 0, c'est-à-dire x différent à 0 et x différent à 1. alors شنو هي دابا دي دو جي؟ اذا دي دو جي سي moins l'infini 0 union 0 1 union 1 au plus l'infini. إذا la remarque que d de f c'est d de g. إذا la condition 1 موجود كاين. اذا دابا غنمروا لا كونديسيون 2 خصنا نبين ان اف و جي متساويين. الو انت من وجهه النظر ديالك الو باش غنبداو واش من اف ولا من جي؟ انا غنبدا من جي غنوحد غير المقام ياك ولا لا؟ اذا اون اش جي دو اكس تساوي
هي واحد على إكس زائد جوج على إكس ناقص واحد. On cherche le dénominateur commun. سي شنو مقام واحد؟ هو إكس عامل إكس ناقص واحد. في البسط أش غتبقى عندي؟ واحد عامل إكس ناقص واحد اللي هي إكس ناقص واحد زائد جوج فاش؟ جوج في إكس، حيث هذه مكتوبة على شكل أش؟ A على B زائد C على D. Le dénominateur commun c'est B fois D. Le numérateur on a A fois D plus H B fois C. إذا هادشي اللي استعملت هنايا. Maintenant qu'est-ce qu'on fait? Donc pour le numérateur في البسط اش غنديرو؟ X زدت على جوج X هي 3X ناقص واحد، والمقام هو اكس عامل اكس ناقص واحد. دابا نشوف واش هذه هي اف. الوغ فين هي اف دو اكس؟ سي 3 اكس سور اكس فاكتور دو اكس موان 1 هي اف. اذا اتيغال نو سي با اف. هاكا اذا ديفيرون ا اف دو اكس، حيت اف دو اكس كتساوي 3 اكس سور اكس فاكتور دو اكس موان 1. وانت اش عندنا هنا؟ عندنا 3 اكس موان 1. اذا موان 1 ما كايناش في اف. اذا ديفيرون ا اف دو اكس. دونك دو إذا لا كونكليزيون شنقولوا؟ اف ديفيرون ا جي. علاش؟ حيت تحقق لي الشرط الاول ولكن ما تحققش الشرط الثاني. اذا نحاولوا نشوفوا المثال الثاني باش نفهموا الامور بكل وضوح. اذا نمروا المثال الثاني. اف دو اكس هي لا فالور ابسولي دو اكس موان 1 اس جي دو اكس اللي هي لا راسين كاري ديال اكس او كاري موان 2 اكس بلس 1. الوغ exemple 2. Alors, on a f de x est égal à la valeur absolue de x moins 1 et g de x est égal à la racine carrée de x au carré moins 2x plus 1. La question, est-ce que les deux fonctions sont égaux؟ يعني واش هاد الدالتين متساويتين؟ امتى نقولوا متساويتين؟ الا كان عندهم نفس مجموعه تعريف وخاص جي دو اكس تساوي ليا اف دو اكس. اذا نبداو. اذا اول شيء نبداو بجي دو اكس. نقدروا نبداو بالشرط الثاني راه ماشي مشكل. الوغ جي دو اكس اش كتساوي؟ هي لا راسين كاري ديال اكس او كاري موان 2 اكس بلس 1 est égal la racine carrée. هذه راه سي une identité remarquable، راه متطابقة هامة على الشكل اش سيكري سو فورم دو a au carré moins 2ab plus b au carré. اذا اللي هي a moins b le tout au carré. اذا اش غتساوي دابا هذه؟ سي x moins 1 le tout au carré. مفهومة؟ الوغ اش كتساوي عندي كتذكير؟ rappel. إذا la racine carrée ديال x au carré c'est la valeur absolue de x. وهاد la valeur absolue de x اش كتساوي؟ كتساوي x سي x بوزيتيف. اش كتساوي؟ موان x سي x نيجاتيف. اذا راه مهمه هذه. اذا اش كتساوي هي دابا لا راسين ديال x موان 1 لو تو كاري سي لا فالور ابسولي دو x موان 1. ياك ولا لا؟ وهذه هي اش؟ هي اف دو اكس. اذا اش كيبان لك؟ ان جي دو اكس اش كتساوي؟ كتساوي اف دو اكس. اذا لا كونديسيون دو ها هي محققه. اذا خصنا نشوف واش عندهم ميم لونسومبل دو ديفينيسيون، واش عندهم نفس مجموعه تعريف. شنو هي دي دو اف؟ اذا دي دو اف سي ار. و دي دو جي بما ان جي كتساوي اف، اذا شنو هي دي دو جي؟ دي دو جي حتى هي ار. ولا لا؟ الوغ شنو هي لا كونكليزيون؟ كو دي دو اف est égal دي دو جي. الوغ عندنا ان جي دو اكس est égal اف دو اكس و دي دو اف est égal دي دو جي. الوغ لا كونكليزيون دونك اف est égal جي. اذا اكزامبل 1 لقينا بان اف ديفيرون ا جي، اكزامبل 2 لقينا بان اف ات ايغال جي، يعني دو اكزامبل ديفيرونت وشرحت فيهم الامور واضحه. اذا خلاصه ديال هادشي كامل هو، لاحظ جيدا، الى امتى كنقولوا بان دالتين متساويتين؟ امتى نقولوا بان دو فونكسيون سون ايغو؟ اذا تحقق هذان الشرطان. اذا شنو الشرط الاول؟ ان دي دو اف خاصها تساوي ليا دي دو جي. والشرط الثاني اش خاصني؟ خاصني نلقى ان بور تو اكس ابارتيان ا دي دو اف، خاصني نلقى بان اف دو اكس ات ايغال جي دو اكس. اذا الامور واضحه. دابا غادي نمروا الفقره الثانيه اللي هي زوجيه الداله. اذا لا باريتي دين فونكسيون. اذا زوجيه
الدالة F. إذا traduction la parité d'une fonction F. إذا هاد الدالة F تقدر تكون زوجية تقدر تكون فردية. إذا خاصية. إذا خاصية. نقول أن F زوجية إذا وافقت إذا كان، يعني تاهي خاصني شرطين. شنو الشرط الأول؟ مهما يكون إكس ينتمي، باقي ما درتوش لي سامبول ديال مهما يكون تا بروميير اني باك. إذا الشرط الأول pour tout x appartient à d de f ناقص x هي كتنتمي ل d de f. اشنو المطلوب تحسب؟ f ديال ناقص x اش خاصها تساوي ليا f de x. إذا عندي دو كونديسيون. الشرط الأول لكل x من مجموعة تعريف ناقص x هي كتنتمي لمجموعة تعريف. الشرط الثاني اش غنحسبو؟ f ديال ناقص x اش خاصها تساوي ليا f دو x. اذا امتى كنقول هذا الشرط؟ اذا كانت f داله زوجيه. امتى نقولوا بان f داله فرديه؟ نقول ان f داله فرديه اذا وافقت اذا كان. اذا عديت هي خاصني فيها شرطين، الشرط الاول ثم الشرط الثاني. الشرط الاول pour tout x appartient à d de f moins x ça y est appartient à d de f. اش غادي نحسبوا؟ f ديال ناقص x اش خاصها تساوي لك؟ ناقص f دي x. اذا هذه هي الخاصيه ديال زوجيه الداله. ندير traduction. La propriété. On dit que f est pair si et seulement si il existe deux conditions. Pour tout x appartient à d de f, moins x appartient à d de f. On calcule f de moins x doit être égal à f de x. On dit que la fonction f est une fonction impaire, c'est et seulement si pour tout x appartient à d de f, moins x appartient à d de f, on calcule f de moins x est égal à moins f de x. إذا ناخذ deux exemples. مثال الأول. إذا example 1. إذا بين أن دالة f فردية بحيث f لx كتساوي x au carré زائد 3. On montre que f est une fonction زوجية. لنبين أن f دالة زوجية. On montre que f est pair tel que f de x est égal à x au carré plus 3. الوغ شنو هو اهم شرط في زوجيه الداله؟ هو مجموعه تعريف. الوغ شنو هي دو دو اف ديال الداله؟ دو دو اف سي ار. شنو هي ار؟ سي موان لانفيني او بلس لانفيني. كار علاش؟ لان اف داله داله حدوديه. كار اف ايت ان فونكسيون بولينوم. اذا ما كاين حتى شي مشكل. يلا قال لك اف داله زوجيه خاص يكون عندها جوج شروط. يلا بدا. لكل على الشرط الاول لكل اكس من مجموعه تعريف. شي مجموعه تعريف ار حتى ناقص اكس هي كتنتمي لار. اذا اي عدد كينتمي لار ناقص اكس هو كينتمي لار. ودائما الشرط الاول كيكون محقق. اذا اشنو المطلوب دابا؟ غنحسب غير اش اف ديال اش ديال ناقص اكس اش خاصها تساوي ليا اف دو اكس. الوغ اف ديال ناقص اكس غنمشي للداله اف هاي فيما بعد الاكس نعوضها باش بناقص اكس اش غتولي؟ ناقص اكس الكل او كاري زائد 3. شنو ناقص اكس او كاري؟ يعني اكس او كاري زائد 3 اللي هي اف دو اكس ومنه اف داله زوجيه. اذا الامور واضحه جدا. دو اف ايت ان فونكسيون بير. دابا غناخذ مثال داله فرديه. اذا السؤال بين اكزامبل 2. بين ان اف داله فرديه بحيث اف لاكس كتساوي مثلا اكس مثلا اس 3 على مثلا القيمه المطلقه ديال اكس زائد 1. الوغ اول حاجه راح نحدوا مجموعه تعريف. ديما زوجيه الداله مجموعه تعريف. والشرط الاول يلا شنو هي مجموعه التعريف؟ دو دو اف. بما ان عندي الكسر
Donc المقام خصو يخالف صفر. Le dénominateur doit être différent à 0. Alors quel que soit x appartient à R. شنو في المقام؟ القيمة المطلقة ديال x زائد واحد تخالف صفر. يعني القيمة المطلقة ديال x كتخالف ليا ناقص واحد. واش هذا شرط محقق؟ القيمة المطلقة دائما موجبة وناقص واحد سالب. إذا الشرط اش؟ محقق. وقلت لكم في الفيديو الاول كان شرط محقق بليس كان شرط محقق راه هي ار. اذا شنو هي دي دو اف سي ار. الوغ شنو هي ار؟ سي موان لانفيني او بليس لانفيني. تري بيان. اذا دابا نشوفوا لا كونديسيون 1. اذا شنو هو الشرط الاول؟ لكل اكس من مجموعه التعريف شنو هي؟ ار تناقص اكس هي كتنتمي لار. ما كاينش مشكل. اذا شرط قلت لك محقق. اش غنحسب دابا؟ اف ديال اش؟ ناقص اكس. اش خاصها تساوي ليا؟ الا كانت فرديه اش خاصها تساوي ليا؟ ناقص اف دو اكس. يلا اون كالكول اف دو موان اكس. يلا اش غتولي؟ ناقص اكس اس 3 على القيمه المطلقه ديال ناقص اكس زائد واحد. الوغ الاس فردي اذا غتبقى ناقص. اذا ناقص اكس اس 3 القيمه المطلقه ديال ناقص اكس هي القيمه المطلقه ديال اكس. الوغ مفهوم هادشي. زائد واحد. هاد ناقص نجيبها هنا اش غتولي؟ ناقص اكس اس 3 على القيمه المطلقه ديال اكس زائد واحد. شنو هي هادي؟ هي اف دو اكس مع الموان يعني موان اف دو اكس. اذا الامور واضحه جدا. اذا تحقق لي الشرط الثاني. اذا شنو نقولوا خلاصه؟ اذا اف داله فرديه. اذا شفنا في هذا الفيديو الزوجيه الداله تقدر تكون اف داله زوجيه او داله فرديه بوتيتر فونكسيون بير او امبير. وشفنا تساوي دالتين ليغاليتي دو دو فونكسيون. غدا ان شاء الله غادي نشوفوا رتابه داله لا مونوتوني دين فونكسيون ومن بعد غنبدا نخدموا السلاسل ان شاء الله. اذا نطلب منكم ان هذا الفيديو تضبطوه مزيان حتى هو ان شاء الله اللي هو زوجيه داله وتساوي دالتين. والله يوفقكم والله ينجح الجميع.